سلام صبايا. اليوم أنا رح أشتغل هي الإسوارة كتير حلوة للبنات، وهلأ كمان بالعيد كتير حلوة. فينا نستخدم الألوان نفسها أو غير ألوان، كمان حبات اللولو ممكن مثل هي الإسوارة بكل حبة لون شكل، وممكن نستخدم لون واحد من حبات اللولو. طبعا هذا الشي اختياري. فينا نستخدم أحجار، ومن هون من وراء بنربطها بهالشكل. كتير حلوة. والصبايا اللي عم يشوفوني لأول مرة بتمنى تعملوا لايك وتشتركوا بالقناة. رح نحتاج لمقص، لإبرة مع خيط، أي خيط ما في مشكلة، لحبات لولو إن كان لون أبيض أو أي لون بتريدوه. بالنسبة للسنارة رح استخدم سنارة مقاسات 2 مليمتر، وهذا الخيط باقي عندي من الشغل، يفضل انه يكون خيط رفيع وهو قطن 100%. بالبداية رح نجيب الإبرة الصغيرة وحنفوت حبات اللولو بقلب الإبرة بهالشكل. أنا فوتت كل حبات اللولو. صبايا بعد ما حطينا كل حبات اللولو بقلب الخيط رح نسحب الخيط ونرد نرجع بالرجوع، ندخل الإبرة بقلب اللولو بهالشكل. أنا دخلت كل حبات اللولو بقلب الخيط وتركت هذا الطرف يلي رجعت منه. تمام. منجيب الخيط يلي بدنا نشتغل فيه ومندخله بمكان هي الحلقة يلي كانت موجودة بهالشكل. شايفين كيف؟ هلأ اللولو بدنا ندفشه أو نسحبه بهالشكل لحتى يفوت لجوات الخيط يلي بدنا نشتغل فيه. شايفين كيف عم نسحب؟ وهيك صار اللولو موجود بقلب الخيط يلي بدنا نشتغل فيه. صبايا بعد ما دخلنا حبات اللولو بالخيط بدنا نشتغل فيه، بدنا ناخد بداية الخيط، بدنا نعمل العقدة ونسحب أول حبة لولو، بعدين بدنا نرتفع 12 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. هلأ رح نبدأ برسمة الإسوارة. هي تاني حبة لولو، رح نعمل 3 سلاسل، 1 2 3. تمام. وحندور الشغل هون بالفراغ بين حبة اللولو والخيط. رح نعمل غرزة الكلاستر، رح نلف الخيط نطلع كأنه عم نعمل غرزة عمود، بس حنوقف عند هالمرحلة. رح نعيدها 3 مرات. هي تاني مرة وهي تالت مرة، بس ليصير عنا 4 حلقات نلف الخيط نطلع منهم كلهم. بدنا نعيد هالخطوات. رح نسحب حبة لولو، بعدين بدنا نعمل 3 سلاسل، 1 2 3. كمان بندور بالشغل وبالفراغ هون رح نعمل غرزة الكلاستر، 1 2 3. بس ليصير عنا 4 حلقات بنلف الخيط نطلع من الكل. نسحب حبة لولو يلي بعدها، رح نرتفع 3 سلاسل، 1 2
3 راح ندور شغل، وهون بالفراغ غرزة الكلاستر، 1 2 3. بس يصير عنا 4 حلقات نلف الخيط ونطلع منهم كلهم، وراح نكفي نفس هالخطوات لحتى نوصل للمقاس يلي نحن حابينه. منقيس حوالين المعصم. بس لخلص برجعكم صبايا أنا كملت الخطوات وهذا الشكل يلي صار معي. طبعا على حسب الطول يلي حابة تشتغليه. عند آخر حبة لولو بنوقف هون، وبدنا نعمل 12 سلسلة مثل ما عملنا بالبداية. 1 2 3 4 6 7 8 9 10 11 12. وآخر شي حنحط آخر حبة لولو لحتى تصير نفس البداية، وبعدين رح نعمل سلسلة أو سلسلتين لحتى نمكن الشغل. بعدين بدنا نقص الخيط بهالشكل، بنحاول نخبيهم جوا. وهي الثلاث أشكال يلي عملتهم، كل وحدة بطول مختلف عن الثانية طبعا حسب المعصم الإيد. بتمنى أنه تكونوا استمتعتوا بالفيديو. سلام.